امو. نوض حفر على راسك، نوض حفر على مستقبلك وعاون خوتك بأية حاجة قادر ما تعاون، عاون خوتك. باش يجي واحد راسو مربع ويجي ويقول لك لا حنا عايشينها نسخة تجريبية وكذا وهذا، وحق حنا عظيم في الحياة وكذا وكذا وهذا، وبدا يخربق عليك المسمى ببكتيريا، داكشي راه هضره خاوية صاحبي. نوض حفر على راسك. الا كنا حنا هاضيمو غادي نكونوا نفس ال projet، ماشي واحد عايش في القصوره و380 طوموبيل وواحد ما لقاش ترويضه البيكالا ولا خدام 70 درهم تتقول لي لا وحنا نسخه تجريبية. كتحس بالالم ملي تيقرصك شي واحد، ملي تيجرحك شي واحد. عندنا احاسيس، راه حنا في الواقع، هذا هو الواقع ماشي حاجة اخرى. هذوك هما داك الشيء كيبقى النسخة التجريبية بواحد العالم الكوني قبل الوجود ديالنا في الدنيا. يعني كناكلو حنا، كنحسو بالشبعه، كنحسو بالمذاق، حنا عايشين. هذه هي la vérité، هذه هي الحياة، حقيقة الحياة. ما يكذبش عليك بنادم ولا يزرب عليك الموسيقى مورفين وكذا وهذا، هذوك راه طلقاهم الحكومة وراكم عارفين اللي كاين. هذوك واحد الطائفة وواحد المجموعات ديال les sataniques، واحد عندهم واحد الصنف اخر ديال بوحدو. انا من النوع ديال الفالكنوت، فهمتوا كيفاش الدراري؟ الفالكنوت واحد فئة خاصة براكم عارفين اللي كاين. باش كنوضح لكم انا محاربات البكتيريات. تحفر على راسك، واش اللي عايش في اوروبا هو اللي عايش في المغرب اخاي، اللي عايش في امريكا هو اللي عايش في المغرب اخاي، في افريقيا كاملة. عاود هذا démon مسكين كيبقى غير على الجوانات وكذا وهذا، تيبانوا له هاد الازليات وكذا، فهمتي كيفاش؟ ولا تيقرا واحد الكتاب سميتو Antichrist. المهم راكم عارفين، كملوا من عندكم الاصدقاء.